السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبيب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين يا حبيب قلبي. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض طريقة الزبادي، علشان النهاردة اول السحور. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة بقى ان شاء الله انا جبت كده كيلو من اللبن. انا غليته وسبته برد خالص. اهم حاجة سيبيه يبرد علشان ما ينجح معاكي، بس مش يبرد قوي، يا دوبك تحطي صبع كده تقيه بيبقى دافي. وبعد كده جبت كده ربع كوبايه من اللبن برضو، ومعايا كده علبه دانون اللي هي الصغيره، بتبقى حلوه قوي. لو انت ما عندكيش هاتي علبه اللي هي البلدي، بس شيلي الوش منه. ومعايا كده زي ما انت شايفه كده كوبايات، ومعايا كده مضرب، ولا هنضرب بقى في الخلاط ولا اي حاجه. انا بقى احط كده على ربع كوبايه اللبن علبه الزبادي اللي هي الدانون، هدنا اقلب فيها تبقى عامله زي الكريمه. وبعد كده بقى اقوم حطاهم على اللبن على طول زي ما انت شايفه كده، والمضرب على طول كده، مش هتاخد معايا وقت. ان شاء الله هتعجبك وهتطلع زي بتاعه المحلات بالظبط، وهتشوفي كميه الوش بعد ما يطلع. مش هصدقي النتيجه، هتبقى زي المحلات بالظبط اللي هي الزبادي البلدي اللي احنا بنجيبها. هاتي كده كيلو لبن هتعمله في البيت بكل سهوله. زي ما انتوا شايفه كده حبايب قلبي، عبينه كده في كوبايات. وخليت كده على علبه الزبادي اللي هي الدانون، عبيتها كده زي ما انتوا شايفينه كده، علشان يبقى دي الخميره اللي كل يوم هعمل بيها زبادي. خلاص، يبقى انا عندي الخميره دي اللي هي كوبايه صغيره بتاعت الدانون دي، مش هرميها، كل يوم هعبيها خميره لكل ما اعمل زبادي. زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي، انا كده غليت ميه وحطيت كده على صينيه كده الكوبايات بتاعتي، وبعد كده اقوم حاطاها كده ميه بتغلي يا دوبك كده نص كوبايه. وبعد كده اقوم مغطاها بفوطه. عايزه تسيبيها بقى على المطبخ سيبيها. انا حطيتها كده في الفرن من غير ما اسخن فرن ولا اي حاجه. البخار ده هو اللي هيعمل معايا الزبادي. بعد يا حبيب قلبي كده ما طلعتها كده من التلاجة، انا سبتها في الفرن حوالي 4 ساعات، وبعد كده حطيتها 4 ساعات كمان في التلاجة. وبعد كده اصبح معايا الزبادي ده شكل النهائي زي ما انتم شايفين كده متماسك. عايزه اوريكي بس الزبادي زي ما انتم شايفين كده. بص انا مايله الكوبايات ازاي. طريقه والله ناجحه جدا جدا، واول مره اعملها بالطريقه دي تحفه. انا جايباها الطريقه دي من راجل بتاع اللبان نفسه. وانا عايزه بس هوريكم كده دلوقتي، هوريكم الوش كميه قد ايه. بس اهم حاجه لما تيجي تجيبوا لبن اللي هو البلدي ده، تجيبوه يكون من حد يعني يكون لبن بخيره وحد كويس. انت واثقه من اللبن بتاعه مبقاش فيه ميه. انا عايزه بس اوريكم بس كميه القشطه قد ايه على الوش. معلقه كبيره، اقسم بالله العظيم تحفه. اللبن ده اللي احنا بنعمل بيه السمنه البلدي بخيره، يعني اللبن ده بخيره بخيره. ما شاء الله جميل قوي زي ما انتم شايفين كده ماسك ازاي. انا من النهارده مش هشتري خالص الزبادي من بره تماما خالص. لو عجبكم بقى يا حبيب قلبي الزبادي بتاعي، متنسوش تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس علشان يوصلك كل جديد، واحلى لايك كده احلى اخوات في الدنيا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.